أنا حلمت إني عملت متحف مصري جديد في برلين. هيكون في قاعة ليها قبة كبيرة في وسطها المعجزة الملكة هتكون متوجة. أنا مش هفرط أبدا في رأس الملكة أدولف هتلر عن الملكة نفرت 80. Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? نفرت إيتي الجميلة أتت وجننت العاقلين وعقلت المجانين، وراحت ألمانيا ومش عارفين نجيبها. نفرت هي من أجمل ملكات مصر القديمة. حتشبسوت، تي، نفرتاري، كل دول كانوا جمال جدا وغيرهم كتير، لكن نفرتيتي هي الأشهر بجمالها بسبب واحد هنعرفه قدام شوية في الحلقة. نفرت هي أشهر ملكات الأسرة ال18، وكانت تقرب لملك شهير فيها صغير ويحير اللي هو توت عنخ آمن. كانت تقرب له بطريقتين، إنها مرات أبوه إخناتون وإنها حماته عشان هو اتجوز أخته. هي كمان تقرب للملكة تي اللي كان شعرها جميل في الموكب الملكي، تقرب لها لأن الملكة تي هي أم إخناتون فهي حماة نفرتيتي. أبوها وأمها مش معروفين، لكن كان في نظريات بتقول إن أبوها هو Who is he? He is I. He is you? I am I, the Grand Vizier. الوزير الأكبر وتقريبا الحاكم في عهد توت، عشان توت كان سنه صغير. الوزير دي كلمة من مصر القديمة ولسه بنستخدمها لحد النهاردة. كانت متجوزة إخناتون، كان عندها منه 6 بنات وكان ليها مكانة كبيرة في الدولة، كانت بتشاركه في الحكم وكان ليها صور جنبه على عربة القتال، وكانت محبوبة من الشعب المصري. ولما نادى إخناتون بتوحيد الآلهة كانت هي أول ملكة تبقى كاهنة وتقدم بنفسها القرابين للآلهة. واتنقلت العاصمة في عهدهم من طيبة لأخت أتون أو أفق أتون اللي هي النهاردة تل العمارنة. في السنة ال 12 من عهد إخناتون اختفى ذكر نفرتيتي. في ناس قالت إن في واحدة من بناتها ماتت فهي اختفت على الأنظار وحزنت عليها جدا، وفي ناس قالت إن كان في طاعون في مصر فهي ماتت بيه. النهاية بتاعتها مش معروفة ولحد النهاردة ما لقيناش الموميا بتاعتها. في الفترة ما بين إخناتون وتوت عنخ آمن كان في 2 حكام، واحدة اسمها نفرو أتون والتاني اسمه سمانخ كارع. رغم ان هما الاتنين واحد وواحدة الا ان في احتمالية ان هما الاتنين كانوا نفرتيتي وغيرت اسمها، بس ده مش اكيد. حصل في الفترة دي تمرد على فكرة توحيد الآلهة وتم احتواء الموقف وقتها، ورجعت العاصمة مرة تانية لطيبة، ورجعت تاني فكرة تعدد الآلهة، وده ساعد توت في بداية حكمه. حلوين، خلصت حدوتة الملكة، هحكي لكم حدوتة تمثال الملكة. كان يا مكان في مصر زمان كان في نحات عظيم اسمه تحتمس، وكان عنده ورشة فيها عمل فني النهاردة بعد 3000 سنة بيعتبر هو أفضل عمل فني في التاريخ القديم، مش في مصر بس، في العصور القديمة مجتمعة. المهم إن بعد 3000 سنة كان في منقب ألماني في مكان الورشة دي، بالصدفة الصدفة لقى التمثال. يعمل إيه في التحفة اللي في إيده دي؟ يحتال وياخد التمثال ويروح بيه ألمانيا ويخبيه معاه 10 سنين، وبعدها يظهر التمثال في واحد من متاحف ألمانيا والناس تتجنن من جماله ويتحول أيقونة المتحف وتحصل ضجة. فمصر تعرف وتبعت طلب باسترداد التمثال، فيكون رد ألمانيا التجاهل. فمصر منعت المنقبين الألمان لحد ما الملكة ترجع أو على الأقل إن الطلب ده يترد عليه. فألمانيا ردت فعلا لكن بالرفض، فعرضوا عليهم إنهم ياخدوا قطع أثرية تانية ويرجعوا الملكة، وطبعا رفضوا. وفضلت ألمانيا ترفض لحد ما جه الملك فاروق وجدد الطلب على هتلر عشان كان في تحالف بين مصر وألمانيا، وهتلر وافق. إلا إن الموافقة دي كانت قبل ما يشوف التمثال. لما شاف التمثال رجع في كلامه وبعت الرد اللي كان في المقدمة للملك فاروق، ومن ساعتها لحد النهاردة حتى طلبات استعارة التمثال بترفض. وما كانش هتلر بس هو اللي في حالة وله وهيام بالملكة، 500 ألف زائر كانوا بيروحوا لألمانيا سنويا أيام ما كان فيه خروج قبل كورونا بس علشان يشوفوا لمحة من الملكة. وفي ناس قالت إنه كانوا 1,200,000 كمان. من الجدير بالذكر أعزائي المشاهدين إن التلف الحقيقي للآثار المصرية بيحصل بعد اكتشاف المقابر وبعد اكتشاف الآثار،
لأن المصريين القدماء كانوا بينقوا أماكن مخصوصة جدا تكون المقابر دي فيها، بحيث إنها تحافظ على الآثار اللي جواها آلاف السنين. يعني الآثار اللي لقيناها دلوقتي وشكلها كأنها معمولة امبارح، لو قفلنا عليها المقابر بتاعتها آلاف السنين تاني هنفتح نلاقيها كأنها برضو معمولة امبارح. الجميل بقى في تمثال نفرتيتي إنهم ما لقوهوش في مقبرة، لقوه في مكان الورشة اللي كان بيتعامل فيها، وفضل عايش آلاف السنين منهم 100 سنة في ألمانيا، وعدت عليهم حرب عالمية. وبكده أعزائي المشاهدين بنلاقي إن تحتمس ده هو السبب في شهرة نفرتيتي لحد النهاردة. هو لقط ليها صورة في أفضل حالاتها وصورها في أفضل عمل فني في العالم والتاريخ، وماتوا نفرتيتي وتحتمس وإحنا عمالين نتخانق لحد النهاردة. كل مرة مصر بتطالب بالتمثال بيتقال إن هي شيء نادر وفريد من نوعه، وسفرها ده بيعتبر مخاطرة. بالنسبة للألمان كان في ناس بتقول إنهم عمرهم ما زهقوا من إنهم يتعاملوا مع التمثال ده على إنه شخص. في فترة قالوا إن هي الملكة الجديدة لألمانيا، هي اللي هترجع الهوية الملكية لألمانيا. ولما حصل إن ألمانيا اتقسمت لألمانيا الشرقية وألمانيا الغربية كان في خلاف بينهم مين اللي ياخد الملكة وتكون هي الرمز الوطني بتاعه، ده غير إنها أيقونة للجمال في العالم كله. خلصت الحلقة، ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان المرة الجاية هنتكلم عن لعنة الفراعنة وعلاقتها برسالة أمير المؤمنين لكلب الروم. ممكن على ما أعمل الحلقة دي تعرفوا 26 حرف من الحروف الهيروغليفية في أقل من نص ساعة في حلقات الهيروغليفية بتاعت شيماء. استنوني يوم الاثنين الأول في الشهر الجاي الساعة 7 بالليل بتوقيت القاهرة. دانكي تشوس.